FM. الكلمة ليك. L'invité du jour. L'invité du jour. L'invité du jour سي محمد بن سالم القيادي في حركة النهضة. مرحبا بك بالخير. اهلا مرحبا بك. وكالعادة يرافقني سلاح الدين الجورشي في المحاورة. بيان سور مرحبا بك ورمضانك مبروك. كل عام وانتم بخير. كل عام وانتم بخير والتوانسه كله بخير ان شاء الله. سأنطلق بعنوان ليديتو تاع سلاح الدين الجورشي كان سمعتش قبل. لا ما سمعتش. انا نعطيك العنوان. هل بين حافظ قايد سبسي ورشد الغنوشي قطيعة اليوم؟ والله يسلوهم هما. يسلوهم هما. على كل حال بمعنى خلينا نزيد نفسر شوي. بمعنى فما تناقض في الاراء، تناقض في المواقف. فوالا فما عنده موقف نتاعو فما حيالة الاولويات. الاراء هذايا اكيد يعني، اما قطيعه الله اعلم يعني اذا ما دامتش ياسر ما تسمىش قطيعه معناها. خلينا نمشيو للفوندو. لماذا حركه النهضه تدعم يوسف الشاهد والابقاء على يوسف الشاهد في الحكومه؟ وهذا ما سمعناه في الكواليس، سمعناه حتى من الناس من حركه النهضه. نعم. أنا مش نعطيك رأيي، أنا مش ناطق رسمي باسم الحركة كالعادة. أنا كالعادة صحيت. أيوة. أنا من هذا الرأي. أنا في بالي مشكلتنا في البلاد هذه هو عدم الاستقرار السياسي. الديمقراطيات عادة ينتج لها استقرار سياسي، والناس تبدأ عارفة أنه دولة قانون وكذا، وبالتالي ما تكونش متردة كي تجي باش تعمل انفستيسمون ولا تعمل اي مشروع. احنا مالوريزمون كيما الناس الكل تعرف في 8 سنين تعدوا علينا 9 حكومات، يعني ما نجموش نقولوا عندنا استقرار سياسي للاسف الشديد. وبالتجربه، وانا عندي تجربه على كل حال شويه، وقت اللي واحد يشد وزاره تحب له 3-4 شهور انت وكبر الوزاره باش يعرف لي رواج نتاعها ويولي دواليب والدواليب ويبدا يخطط باش شنية فلسفته وش يحب يعمل في الوزاره هذه. طبعا مش وحده، حسب معناها توجهات الحكومه وبرنامجها، ويخدم 3-4 شهور وساعات اقل، وتبدا هاي باش تتبدل الحكومه وتنجم تدوم الهضره 6 شهور واكثر. في حالتنا احنا دامت اكثر برشا. وبالتالي حتى اذا الوزير ما يهموش وعنده عزيمه باش يخدم، اللي معاه يقولوا تو هو ماشي في السياسه هذه. شكون قال اذا الحكومه تبدلت انه هالسياسه هذه باش نطبقها؟ بالتالي يبداو خطوه لقدام و10 لتالي، وبالتالي الامور تتعطل. وكي تتعطل الامور تولي ما فمش تنميه. واللي ما فمش اكثر من التنميه هو الاصلاحات، لانه الاصلاحات مش فقط يزك تفكر في الحلول، لا يزك تكون فما عزيمه وفما كيفاش نقول اغلبيه مسانده باش تنجم تخدم على الاصلاحات. احنا هنا نشوف في المجلس عملنا برشا قوانين كانت المفروض تعطي يكل. نعطيك البي بي بي هذايا معناها بين القطاع الخاص والعام في كل العالم نجح. علاش نجح؟ لأنه الدول اللي ما عندهاش إمكانيات تنجم تخدم بإمكانيات غيرها. يعني في عوض تعمل سبيطار جامعي بعد 3-4 سنين تعمل واحد آخر لأن إمكانياتك ما تسمحش، بالبي بي بي قادر تعمل 4 في نفس الوقت. وفي عوض أنت اللي تعمل تاخذ القروض، الدولة نقصد في عوض الدولة تاخذ القروض لازم 400 ولا 500 مليار، يوليوا الخواص هم اللي ياخذوها على حسابهم، والدولة تبرمج كل عام فقط قداش باش تدفع لهم في العام. يعني إذا تخلصهم على 15 سنة ما تدفع كان الإنسان كام. وبالتالي الدولة قادرة باش تعمل مشاريع أكثر. وكي نقولوا مشاريع أكثر نقولوا التنمية أكثر. هذا ما هو نقولوا لا، هذا هو الحقيقي. ما فهمش علاش الإدارة لا تتعامل مع الخواص. اللي خلينا نقولوها الإدارة لا تتعامل مع الخواص. لا الإدارة نعطيك أمثلة حية على ذلك. يا أستاذ، المشكلة مشكلة عزيمة واستقرار. هذا كي المشكلة، لأن وقت اللي عملناه وقت السي الحبيب الصيد موجود، ولكن فما اتحاد شغل قال نيات، قال مستحيل. هذا فيه تفريط في القطاع العام للخاص، وهو كلام خالي من الصحة. لأنه نفس القانون فيه بند يقول سي صلاح أنه المستثمر الخاص ما هوش هو اللي ياخذ الجيستيون، معناها يسلم المفاتح للدولة. احنا ناقصين كلينيكات اللي باش نعطيو سبيطارات الدولة للكلينيك، ما ناش ناقصين دي كلينيك. بالتالي وقت اللي الدولة تبني بالبي بي بي مستشفيات تاخذ المفاتح
مش فقط بتاع البني، لا البني والسكانار والليزيكيبمون الكل. معناها هذا مثال حي. لكن حفقة سبسي في التدوين عليها على الفيسبوك قال عن أي استقرار تتحدثون؟ عن الوضع الكارثي، على الاقتصاد المتدهور، على التضخم، على نسبة البطالة عفوا. معناتها هذا هو مسكين فرايجي، هو خطيه، هذا الكل هو بعيد عليه. معناها كأنه مش هما اللي اختاروا رئيس الحكومة الأول، ومن بعد اللي على ما فما شيء قال وهي قلقنا منه يمشي، الله أعلم أعطوه تعليمات وما طبقهاش، لا يلزمه يمشي. حركة النهضة عارضت شوية ومن بعد كعادتها قالت يا أخويا ما هما جابوه، بالتالي احنا شنو دخلنا فيهم، يحبوا يبدلوه مبروك عليهم، رغم اللي عملت ريزيستانس من الأول. ان شاء الله المره هذه ما يصيرش نفس الشيء. احنا في حركه النهضه مقتنعين انه قاعدين نعملوا داوني بالتي كانت هي الداء، عدم الاستقرار ينجر عليه تنميه ناقصه وينجر عليه اصلاحات مفقوده، ومن بعد كي هذم يتفقدوا نقولوا شنو الحل، نبدلوا نعملوا عدم استقرار اخر. فبالتالي احنا مقتنعين انه قاعدين نعملوا في الامور بالمقلوب. والاشكال هو في للاسف في الحالتين هذم تاع المره اللي فاتت مع سي الحبيب الصيد وتوا، هو في نداء تونس. مشكلتهم كي تبدا عندهم مشاكل فيما بينهم، هالمشاكل هذه تنجر عنها عدم استقرار في البلاد، وهذايا مش معقول. هذايا مش معقول. يلزم يفكروا في تونس شويه وينساو لي شمايرين نتاعهم شويه. بل مش سلاح، ايش معناتها فرايجي؟ يعني القياده في نداء تونس لا حول ولا قوه الا بالله قاعده تتفرج من فوق. لا انا نقول العكس، انت ما عاد انت تفهمني. لا ما نحب نفهم. توا حزب حاكم. اسمعني يا استاذ بالله يسامحك، فما باش قاعد تسب انت تعرف قداش، تعرف انت قداش من وزير نداء تونس في الحكومه ولا ما تعرفش؟ موجود اكثر من 80% ولا قل شوي؟ نجم نقولوا مش كان في وزراء، مش كان على منصب الوزير فقط. لا 3 رئاسات هذوك يعرفوهم التوانسه الكل. 3 رئاسات نداء تونس والوزراء 80%. حتى اللي ما كانش نداء تونس الله اعلم بنى طريقه اصبح نداء تونس، هكا اقتنع فجاه بانه الحزب هذا ما شاء الله ويحب معناه ينخرط فيه. ومن بعد يجي يقول لي انا استقرار تحكيوا عليه، تجي الغلاء المعيشه. اي صح النوم مش بيه هو اخي، انت عندك 80% من الوزراء وهبطهم للحمله الانتخابيه الاخيره. يا ودي خلي الوزراء يخدم على همهم، فهمتني، هم يشمر على ذنعانهم ويا رب يوصلوا، مش هبطهم الكل للحمله الانتخابيه. قلنا ما فيش مشكل في الديمقراطيات، الوزراء يخدموا احزابهم في فتره ما يستعملوش. بما فيهم رئيس الجمهوريه نذكرك سي محمد. لا سي رئيس الجمهوريه قال لك ليه ما هكاك تعاون شويه قد ما يقدر. انا مش مستقل وتعرف ما هبطش عمل اجتماعات على كل حال. اما الاخرين خلاو بيرواتهم، ومش نهار سبت وحد، وعنا قداش من دليل غير احنا قلنا ما نعملوش منها مشكله. برشا خلاو خدمتهم وهبطوا، الله اعلم بكره بالدوله ولا بكره بهم الخاصه، حتى هذه ما لوجناش عليها يا سيدي، غير عملونا انتخابات وخلي البلاد تركح شوي. فهمتني؟ توا معناها كلامك مهم يا سي محمد، انه كيفاش انتم تتعاملوا مع طرف شركاء معه في السلطه ما ياخذ 80%، عنده الباتين ده، ومع ذلك يقول لك اللي عملته كل يعني اللي عملته الحكومه ما يساوي حتى شيء. يعني كاينه في اثيوبيا الان لم تنجح اي شيء وكل شيء معناها غلط. كيفاش توصلوا الحلقه به؟ ما هو سي صلاح قلناها للمره الألف، ما هوش على سواد عيني، فهمتني ولا؟ هو على سواد عينين تونس، ماهيش لونغ دوبا، ماهيش لونغ دوبا، لمصلحه تونس معناتها. هي لسواد عينين تونس، لمصلحه تونس، ماهيش لونغ دوبا. برشا ناس يقولوا لا هذا يا سيدي هاكم تشوفوا، هو فما امكانيه باش يتعدى قانون من غير ما يصوتوا الزوز كتل، مش ممكن، مستحيل. يوم الزوز كتل وهيك تشوف ساعات تعكل شوي. فبالتالي احنا مجبورين يا سي، ما كانش مصير تونس يولي كي ليبيا، تولي الله اعلم قداش من حكومه ولا ما فهمش حكومه اصلا، وهذايا خراب كبير في البلاد. تصور اذا الميزانيه ما يقعش التصويت عليها، ما فمش شهريات لا للمعلمين ولا للاساتذه، مش زيادات، لا الشهريات بكلها. فبالتالي معنى مصير ليبيا نحب نفهم سي محمد. مصير ليبيا انه ما فمش حكومه، انه حرب اهليه. قلت اذا حكومه، تصور حكومه سوريه
وما عندهاش برلمان يوافق لها على ميزانية كل عام. الأصل إذا نحب نطبق القانون، إذا ما فمش ميزانية مصادق عليها في البرلمان ما فمش شهريات، ما فمش فلوس تتصب، كيفاش تحبها تتصب؟ فبالتالي هالإحساس بالمسؤولية هم اللي خلانا، وأنا نقول من الجانبين الحقيقة، لأنهم هم اللي عرضوا علينا، كان نجم يركبوا رؤوسهم وما يعرضوش، فهمتني؟ ولكن كي عرضوا علينا احنا قلنا يا ولادي البلاد تحتاج انه هالكتلتين الكبار يتعاونوا باش تولي فما حكومه في البلاد. انت تصور حكومه تهبط قانون واثنين وثلاثه ويترفضوا في البرلمان، ما يطيح بطبيعتها. ايش قاعده تعمل غاديك؟ في الديمقراطيات على كل حال، منطق الديمقراطيه لو نبدلوها ايوه على قصه عربي هذيك حاجه نعملوا ما مصلحه تونس في الميزان زين. ما هو احنا ما تسوتوش. لا ربما نحب نسألك سؤال. نعم. يعني بما ان عايشين بلوكاج، حاجه بلوكاج، ثم طرف اساسي في الحكم ماهوش فاهم روح شو يحب يعمل، لا يدافع لا يخير، ويحب يغير ثنيا، علاش ما يقعش الدعوه الى انتخابات سابقه الاوان؟ هذه مسؤوليه رئيس الجمهوريه على كل حال. اذا البلوكاج فعلا صار بلوكاج، لانه لحد الان مانيش قاعد نشوف في بلوكاج فريمون، الان مازلنا في اختلاف الاراء، ولكن اذا صار بلوكاج يعني بيان سور ربما السورتي تكون هذيك ماهيش مشكله كبيره، امكانيه معناتها. فهمني؟ انا نقول امكانيه نظريا وارده. الان احنا مازلنا في اختلاف الاراء، واحد يعطي رايه، الحمد لله في دوله ديمقراطيه، الاخر الثاني يعطي راي مخالف ومن حقه ذلك، وان شاء الله العقل هو اللي يغلب معناها، والرزانه وتغليب مصلحه البلاد هي اللي، ولكن ما فهمش كان النداء والنهضه. انا مش عارف علاش انتم مركزين هذاك اللي نعرف معناته. لا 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 بشويه انا اشهر نحكي بشويه احنا نحكيو على البلوكاج ولا لا؟ البلوكاج يا سيدي فما اتحاد شغل تشبه الناس كل خايفه. فما اتحاد الشغل اللي من الاول قال نحب زوز وزراء يتنحاو وتغيير جزئي، هكا ولا مش هكا سي صلاح؟ وكي رئيس حكومه قالوا له هاو اتحاد الشغل طالب تغيير زوز وزراء، قال احنا ما عندناش في البرنامج تغيير وزاري. قالوا ولا طيح الحكومه بكلها. المساله مانيش بشوي المساله راهي ليس حسب سياسي يا استاذ. المساله راهي مش كاريكاتير، هي تشبه الكاريكاتير. اللي نقول فيه انا هذا يشبه الكاريكاتير، ولكن للاسف هي الحقيقه المره. اتحاد الصناعه والتجاره حدث ولا حرج، اعظم برشا من هك، فهمتني؟ في الخفه. اتحاد الصناعه والتجاره الكاتب العام الجهوي نتاع سيدي بوزيد اختلف تعارك مع الكاتب العام تاع الولايه، مام با مع الوالي، جوست مع الكاتب العام تاع الولايه. مشكله بانال تخلويط. يجي سي سمير مجول ويجي للتلفزه ويطلع زفيره من جيبه ويرماها فوق البلاتو ويقول فيني لا ريكرياسيون، والحكومه يزم تطيح. تو هذه بلاد، هذه بلاد يا ناس. رجعت بعد الاخبار وسؤالي قبل الاخبار سي محمد بن سالم، خلينا نسالوا ديريكتومون، اذا كان تم الاتاحه بيوسف الشهيد، يعني استشف من كلامك اللي كنت تقول فيه انه انت بيت القصيد ما سمعتهاش. بيت القصيد البلاد ما عادش باش تولي جوفرنابل. نكمل. اذا الناس الكل تحب تعمل السياسه. اي باش نكمل. يعني اذا تمت الاتاحه بيوسف الشهيد، يعني هنالك ستعطل حكومه جديده، ولن معناتها تصدر القوانين، ولن تزكى من قبل مجلس الشعب، ونمشيو لبلاد انغوفرنابل. هذايا وهذا اللي يخلينا نمشيو انتخابات مبكره. جاوبني اي ولا لا بعد الاخبار راجعين لمحمد بن سالم. هل حركه النهضه مستعده لتزكيه الحكومه الجديده اذا سقط يوسف الشاهد منها؟ صراحه والله احنا مش مشكلتنا انه يوسف الشاهد او لا احد، مش هذه القصه. انا فسرت الناحيه المبدئيه انه هالبلاد لازمها استقرار باش الاصلاحات تتعمل، وبعد ما تتعمل الاصلاحات نأملوا انها تنميه تتعمل، لانه بدون اصلاحات صعيب تنميه، لانه الدوله قاعده تدفع على اليمين وعلى اليسار ومش قادره تعمل تنميه هي، ومش قادره تفتح الطريق للمستثمرين باش هما كذلك يعملوا استثمارات، وبالتالي الاصلاحات اولا تتبعها التنميه، وك الساعه يكون فيه تشغيل ويكون فيه كل اللي يستنوا فيه التوانسه. للاسف عدم الاستقرار هو الحاجه اللي مخلي هذا الامر ما يصيرش، والخلافات والانشقاقات متاع شريكنا هي اللي قاعدين ينزلوا فيها، وهي سبب عدم الاستقرار. هذه حقيقه.
يعني الانشقاقات اللي صارت الكل عمرها لا كانت اطلاقا، وهو التوانسه يشهدوا على هذا، لانه فما خلافات في الراي او خلافات في البرنامج، كلها مسائل شخصيه على مناصب على بلايص على كذا. وحتى الشماعة قميص عثمان هو السبب، هو الالتقاء مع النهضة واحنا ما وعدناش الناخبين متاعنا باش نعملوا حلف مع النهضة، الكل كلام فاضي، لأنهم الكلهم ولله الحمد وقت اللي صار الائتلاف هذا الكلهم كانوا على رأس نداء تونس بدون استثناء، بدون استثناء، والكلهم يدوروا من ولاية لولاية يقنعوا في الناس على انه هذه راهي مش دون 5 سنوات، راهي مش دون 15 على الاقل، معناها دورتين 3. بعد كي نشقوا على خاطر متعاركين على البلايص قالوا لا، السبب هو مش معقول الالتقاء هذا كونتر ناتور. يا ودي انتم كنتوا تقنعوا به الناس الكلهم بدون استثناء. قداش 3 رؤساء احزاب منشقين وشاركوا في الانتخابات، 3 كانوا وقتها في النداء، و3 على كل حال ما أعنوش إطلاقا عدم رضاهم على ذلك وقتها. بالتالي الكل الآخر الكل كلام فاضي. العركة هي على الناس اللي عندهم مشكلة مع النهضة، الاستئصاليين، شكون ياخذ منهم أكثر ما يمكن، هذيك هي العركة. يعني كيفاش تفسر هذا التقاطع واللي شبه تعاون حصل ما بين الاتحاد وما بين شاهد، ما بين الحافظ قايد سبسي في موضوع تنحيت معناها الشاهد، بمعنى أن ثم تقاطع واتفاق سياسي حصل بين الطرفين. كيفاش تفسروه؟ أنا نقول نتاع مصلحة، ماهوش اتفاق، هو التقاء. الآخرين عندهم مشاكل، قال شنو قال يفكر في 2019 وهذه من المحرمات والمشاكل متاع شكون الليدرشيب كما صارت الانشقاقات اللي قبلها الكل خايفين انه سي شاهد يورث النداء تونس بالمسؤوليه اللي عنده وما الى ذلك. هذا من جهه. حتى الشيخ قالها زاد سي محمد. الجهه الاخرى هي حتى الشيخ قال، هي وانا واحد من الناس عملت تصريح وقتها قلت ماش دخلنا في العركه، عركه داخليه فيما بينهم، احنا الاصل نلأب انفسنا على العركه الداخليه وتوات الصفحه ونتعاملوا مع رئيس الحكومه بدون هالخلفيه هذه. اتحاد الشغل كذلك، فما دي طابو، معناها بعض الشركات الوطنية ما يلزمش مسانها. أنا نقول صحيح بعضها ما يلزمش مسانها على الإطلاق، حتى السوناد ستاك وغيرها على كل حال، ولكن بعضها زايد تكون موجودة في النسيج تابع الشركات الوطنية. ما هوش معقول يا ولادي، كل العالم الناس كي تعمل شركات، الخواص كي تعمل شركة باش تدفع فلوس باش تعمل صندوق تعويض ما باش تربح. احنا عندنا شركات كل عام الدولة تصب الشهريات مش قادرة يتخلص العمال متاعها، وهذايا أمر لا يستقيم. الPPP معناها غالطين، ما قراوش القانون، يقولوا فيه تفريط في المؤسسات العمومية والكلام غلط، معناها فصل واضح أنه هذا الأمر مش ممكن يكون. دونك ناس الإيديولوجيا هي اللي مسيطرة على الوضع، وهي اللي قاعدة تخسر في البلاد في حاجات كبيرة. ولكن هذا مش باش يؤدي إلى مواجهة جديدة بين الاتحاد والنهضة؟ تيش دخل النهضة، هم مشكلتهم مع الدولة. لا. أنت تقاطعات يعني. أنت تتكلم الآن ومرتين تجابنا لبعضنا. احنا حزب وهما نقابة. اي ولكن احنا ما عادش نعطي راينا، ما لا نشوف البلاد باش تولي انغوفرنابل ونقول والله الاتحاد يخوف نسكت. ما هو مش معقول، ما يلزم الناس تحمل مسؤوليتها. انا عارف انه مش الناس الكل في النهضه قادرين يقولوا الكلام هذا ولا في احزاب اخرى، ولكن التوانسه لازم يفهموا يا رسول الله. ومش شايفنا انا من اكثر الناس ويعرفني سي طبوب ونعرف انه راجل فاضل ووطني وتعاملت معاه في وزاره الفلاحه ولقيته راجل رزين وكذا، ولكن اللي قاعد صاير تو اللوجيك ماهوش معقول. مش على خاطر صداقات خاصه الواحد ما يقولش اللي الحقيقه معناها. الدعم المطلق للاستقرار في تونس، هذه راي حركه النهضه، يعني وكانه معناتها تستمد فيه من علاقات دوليه من الاتحاد الاوروبي، من الFMI، يعني اللي هما حابين على الشاهد يقعد في الحكم. يعني ليس فقط النهضه، ليس لا يا ودي احنا تو عندنا علاقه بزيت، هما اقرب للي تذكر فيهم الكل،
واصلا حزب ما عندوش باش يكون عنده علاقه لا مع لا فامي ولا عمره زارنا ولا ربما هكا زياره مجامله في الحكومه حكايه فارغه. اما احنا نستمد فقط من حبنا لتونس، من انه يا ناس ماهوش معقول داوني بالتي كانت هي الداء، سبب مصيبتنا نعاودوا نرجعوا له زعما نحبوا نصلحوا به الوضع. ما يجيش هنا فسروا فيها بالمنطق. التوانسه الكل ما همش مقتنعين على انه المشكله هي كي نبدلوا الاشخاص كذا. انا نقول كي نبدلوا الاشخاص، حتى اني الاشخاص راني مش موافقهم في كل شيء، برشا قرارات اخذها الشاهد، ولكن انا نسمح لروحي وقت اللي اخذ قرارات مش صحيحه انا عرضته في قبه البرلمان في محاربه الفساد، قلنا له احنا معاك، ولكن الطريقه اللي استعملتها مش صحيح. معناها قانون طوارئ مش معقول نحاربوا بفساد، نحاربوه بالقوانين الموجوده، نعملوا ملفات حقيقيه. مش هذه برك، كثير من النقاط، وهذه هي الديمقراطيه. مش معناها احنا كوبي كونفورم، لا، متفقين على التوجه العام، ولكن الاشكال هو مصلحه تونس. مصلحه تونس ما تقتضيش 9 حكومات في 8 سنين. خلينا نلعب شويه الدور ديال الشتاء. مسلسل الشتاء لما حاله هو مش نفك اسره شويه. يعني انت حكيت على استقرار تونس. اي نعم. بالكش انتم تطمحوا لاستقرار النهضه اونتر اوتر؟ لا، النهضه الحمد لله مستقره. لا احنا الرئيس بتاعنا ما بدنا حتى احنا نعطيو 8 حكومات 9 حكومات في 8 سنين. احنا الحمد لله نزلنا. هي اخر دوره هذه السيد رئيس الحركه. ولكن على كل حال خلينا الامور ماشيه بشكل عادي. لا ابقى ما كنتش تغيروا القانون الداخلي باش ما فهمش علاش نغيروا، ما فهمش علاش نمد. معناها انا في بالي الحزب اللي يطمح ومش يطمح قاعد يساهم وساهم مساهمه يمكن ما فهمش كيفه في معناها تركيز نظام ديمقراطي في تونس. يلزم هو كذلك في داخله يكون نظام ديمقراطي، ومن مبادئ الاساسيه نتاع النظام الديمقراطي هو التداول على السلطه. نرجع لك السؤال سي محمد، يعني الابقاء على يوسف الشهيد وحكومته هو استقرار حركه النهضه وتزيد تتمرس اكثر على الحكم. يعني انتم ما تكونوش في الواجهه، انتم حتى في كتابات الدوله، في مواقع، في الاداره. يعني انتم باش ما يقولوش هي تسير في البلاد. بالعكس هذوك ما يسيروا في البلاد سي محمد. لا الوزير لا هو لا قوه. اي صح. وما توا الاداره هي فتق النت. ايش دخل الاداره؟ انت قلت لي كتاب دوله مش اداره. راه اعضاء في الحكومه في اغلب الاحيان ما يحضروش حتى المجلس الوزاري، بالتالي هي ترضيات سياسيه اكثر منها باش نقولوا القواعد عندنا كذا. صحيح هو اللي كنا نقولوا فيه قبيلي 80% من الوزراء هما، وهذا احنا عاملين خفض جناح. احنا ماناش مطالبين لا انه احنا الكتله الاكبر من سنوات، لا احنا الكتله الاكبر. احنا قلنا يا ولادي اعطينا بلادنا تقدم، اعطينا المشوار الديمقراطي هذا يمشي، اعطينا المؤسسات وخرنا الانتخابات البلديه 3 مرات مش شويه، ورؤساء احزاب عاملين رواحهم ديمقراطيين بين قوسين قبل 15 يوم من اجراء انتخابات. معناها بدات الحمله وهم يبشروا على انه ربما ما تصيرش. يا ودي كيفاش؟ هو الاتحاد باش يعمل مظاهره كبيره في صفاقس وربما تتفركش الامور وما تصيرش انتخابات. تصور الناس هذه قداش الوطنيه نتاعها. معناها حتى المسار الديمقراطي اللي المفروض التوانسه الكل يطمحوا باش نبنيوه حجره قبل جمعتين وهم يبشروا في التوانسه على انه يمكن راهي ما تصيرش. يعني حاجه ما يقبلهاش عقل، وهذه اجندات خارجيه للاسف الشديد اللي مقلقها انه هالبلاد تكون دوله ديمقراطيه وانه ثورتها تنجح. هيئه الحقيقه والكرامه والانتقال الديمقراطي اليوم فما تداخل في الاراء. هاو مراسله من رئيس الحكومه تمشي لليفيدي تقول لك هاو انهي يا رجع لهم شاهد العقل وعملوا اتفاق. انا نعرف منك سي محمد كيفاش رجع لهم شاهد العقل. انا ما عنديش تفاصيل وصدقني لو عندي اقول لك، ولكن كان جنون. انا نقول جنون انه الحكومه بقرار في البرلمان ماهوش شرعي لانه شاركوا فيه 65
احنا الجلسه ما تنعقدش اذا ما فمش 74. بالتالي القرار لاغي اصلا، ما هوش مقبول، يضحك علينا العالم. ومن بعد الامم المتحده ومدراك هبطت بيان قالت العداله الانتقاليه يلزمها تواصل. المنظمات بتاع مونديلا بتاع العالم اجمع الكل مش نجندوهم ضد تونس ونظهروا ارواحنا كدوله يمكن اسوأ من دوله بن علي. يعني كان جنون انه ايقاف مسار العداله الانتقاليه. الحمد لله رجع شاهد العقل رغم ما رجعش برشا، خاطر الشاهد ما رجعش في كلامه. يعني ما في دليل يعني علمني قل لي. خاطر هو مهدي بغربيه، على سن مهدي بغربيه قال انه في بالي من المقربين في الحكومه قال انه تفهمنا على كيفاش باش نعملوا الفاز ترانزيتوار معناتها لتسليم الوثائق، تسليم الارشيف، الارشيف الوطني معناتها ولا الاستمراريه تنتهي المهمه نتاعهم في 31 مايو. انا في بالي الاتفاق يقضي انهم يكملوا لاخر العام. قالوا ما نجموش نكملوها كل في اسبوع، وذلك حاجتين طالبين تمديد الحكومه. لكن الاتفاق في بالي يقضي بانهم يكملوا لاخر السنه. لا هم قالوا هذه المهام. انا الحقيقه مانيش مطلع، وانا مش ندعو ونواصل ندعو على انه الناس اللي راكبه روسها وفي بالها هكا باجات ماجيك يقف كل شيء، انا نقول راهم مش قادرين على هذا، مش قادرين على هذا، ومش يخليوا سمعة تونس في الوحل. والمؤسسات الدولية مش تتضامن مع هيئة الحقيقة والكرامة، ومش كان منظمات دولية مش احنا نستنجدوا بها، لا احنا كذلك باش نعمل تحركات باش ندافع على انه لا ما نحكيش على تدوير قضية. هذا انا نوصف في واقع. الامم المتحدة مش احنا طلبنا منها باش تعمل بيان، عملت بيان ديجا. مؤسسات عديدة دولية جات والضمن، فما ضغط دولي فهمتني، ولكن فما كذلك حراك داخلي ما هوش باش يسكت على اللي كونري هذوما، سامحني في الكلمة. واضح. تفضل السؤال الاخير. السؤال الاخير هو انه ثم ناس الان داخل البرلمان قاعدين يقولوا اللي هذه حكايه اتفاقيه ميثاق قرطاج وهاللجنه اللي عامله هذه اختطاف اللي او معناه سحب الشرعيه من البرلمان. لابد ان تعود المبادره للبرلمان، البرلمان قال نفسه يتفرج في مسائل تتعلق بمستقبل البلاد بدون يكون هو السلطه الاساسيه التي يجب ان يحدد السياسه. انا ما نوافقش على هذا التوصيف هذا لسبب بسيط، انه اللي يجتمعوا غادي عندهم كتلهم في البرلمان. يعني أنا وقت اللي الحزب متاعي يبعث زوز خبراء ورئيس الحركة يحضر من حين لآخر، ما نقولش قاعدين يعملوا في حاجة خارج من سيطرتنا، لا. إذا أغلبية النواب ممثلين غادي بممثليهم أنا مراش في ذلك أي إشكال. طبعا في الأخير باش يرجعوا البرلمان، وإذا فما أشياء تتطلب النقد ولا التصحيح ماناش باش نسكت وباش نقولها، ولكن لحد الآن هو تعامل ديمقراطي، أحزاب بعث شكون يمثلها، حوارات، وماهوش تعدي حتى على الحكومة، لأنه الحكومة ائتلافية ومكونة من أحزاب مكونتها من وثيقة قرطاج الأولى. فما مجال لبوريكتيفي التير كما يقولوا الفرنسيس. فأنا نشوف اللي صاير طبيعي، لا فيه تعدي لا على البرلمان ولا على الحكومة. الحكومة المفروض وقت اللي المكونات بتاعها تقول لها ميل شوية على اليمين ولا ميل شوية على اليسار، المفروض تقول معناها توافق بدون أي حرج. سؤال سريع وإجابة سريعة للغاية. هل وقع محمد بن سالم في فخ شالوم؟ والله وقعت في الفخ، لاني ما تصورتش. وقعت في الفخ، لكن هل وقعت انت في الفخ؟ اما سلكتها كما ولا يعني وقعت في الفخ لاني ما جاتش في ذهني لحظه انه انا في كاميرا كاشي فريمون. حتى انا جاء البالي اني ظهر لي وقعت في فخ، فما ربما اغتيال، ربما كذا. مره نقول لا مش ممكن معي صحافي تونسي، ومره نقول ولا راهو هو كذلك كذا. يعني اللي يجي للذهن وانت تسمع وتفكر في نفس الوقت. ولكن انا تكلمت بكل عفويه، هذيك مبادئي دفعت عليها بكل صدق، ولا هي بطوله ولا يحزنون. وانا متضامن مع سي عبد الرؤوف العيادي اللي نعتبره راجل مناضل حقيقه، ومش لاني انا
جابني ربي في الصواب كما يقولوا، ودفعت على مبادئي بدون اشكال، باش نعتبر اللي ما عملوش هكاك الله غالب عليهم. لا انا نعبر اليوم، اعطيتني فرصه على تضامني مع سي عبد الرؤوف العين. شكرا لك محمد بن سالم قيادي في حلقه النهارده. شكرا لك صلاح الدين جورشي. تقابل نهار الاثنين الجاي في موعد جديد من الكابوتشينو. شاي طيبه بون كاب اف ام الكلمه ليك.